السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري أمراض معدية وجهاز هضمي وكبد. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن فيروس إبشتاين بار فيروس. هذا الفيروس تبع مجموعة الهربس، وهذا الفيروس بينتقل من شخص إلى شخص عن طريق سوائل الجسم وخاصة اللعاب، وبالتالي كان بيطلق عليه فيروس أو مرض القبلات أو التقبيل. هذا الفيروس بينتقل من شخص لشخص، عادة في المنطقة العربية أو الدول النامية بينتقل في سن مبكرة، يعني في خلال أول سنتين من العمر. أما في المنطقة الغربية أو في أوروبا ده بينتقل عادة في سن البلوغ، يعني في سن 14 ل 16 سنة. وزي ما قلت لكم هو موجود في سوائل الجسم المختلفة وخاصة في اللعاب. طبعا هذا الفيروس ممكن ينتقل أيضا عن طريق استخدام الأواني، أو عن طريق الكوبايات أو الأطباق، من شخص مصاب لشخص سليم. المرض ده احنا بنسميه إبشتاين بار فيروس أو داء كثرة الوحيدات المعدي. هذا المرض الشخص بيعاني منه كأنه جاله زي دور برد أو زكام أو أنفلونزا، عبارة عن ارتفاع في درجة الحرارة. بيحصل له شوية همدان أو هزال، صداع، بيحصل في بعض الأحيان التهاب في الحلق، ممكن يحصل تضخم في الغدد الليمفاوية خصوصا في الرقبة. كل الأعراض دي ممكن تصيب الشخص المصاب. هذا المرض ممكن في بعض الأحيان يؤدي إلى تضخم في الكبد أو تضخم في الطحال، لكن في هذه الحالات تعتبر إلى حد ما قليلة. زي ما قلت لكم، من أشهر الأعراض الإرهاق، التهاب الحلق، الحمى، تضخم الغدد الليمفاوية، تورم اللوزتين. في بعض الأحيان بيحصل طفح جلدي. الطحال زي ما قلت لكم بيتضخم في بعض الأحيان لدرجة إن هو لو الشخص ده مثلا لعب رياضة عنيفة ولا حاجة ممكن يحصل له انفجار في الطحال، وبالتالي الناس دي أساسا أو المرضى دول بننصحهم بأن هم ما يمارسوش رياضة ويلتزموا الراحة ويشربوا مية كتير، على أساس أن الحالة بتاعتهم تتحسن، لأن مع الأسف هذا الفيروس ليس له علاج. زي ما قلت لكم هذا فيروس لا يستجيب للمضادات الحيوية. فترة حضانة هذا المرض من 4 أسابيع ل6 أسابيع تقريبا، وطبعا دي بتبقى أقصر، يعني أقل شوية عند الأطفال الصغار. وفترة الحضانة دي المقصود بيها من دخول المرض أو الفيروس لجسم الشخص حتى بداية ظهور الأعراض. طيب، بالنسبة لهذا المرض احنا عادة بنشخصه إكلينيكيا، لكن في بعض الأحيان بنلجأ للتشخيص عن طريق الدم بالأجسام المضادة اللي هي إميونوجلوبولين جي وإميونوجلوبولين إم. بالنسبة لهذا المرض اللي هو داء كثرة الوحيدات المعدي، عادة العدوى بتختفي من تلقاء نفسها، يعني الشخص بيشعر ببعض الأعراض وبعد كده بيشفى من تلقاء نفسه. معظم هؤلاء ما بيحصل لهمش عودة مرة أخرى للنشاط الفيروسي، لكن إذا كان هذا الشخص بيعاني من أي خلل في المناعة ممكن يحصل له عودة مرة أخرى للأعراض ونشاط مرة أخرى للفيروس. بالنسبة للمضاعفات زي ما قلت لكم، الطحال في بعض الأحيان بيبقى متضخم وممكن يحصل له
انفجار. بالنسبة للكبد بيحصل التهاب كبدي، وممكن هذا الالتهاب يزيد، وممكن تحصل اصفرار بالجلد. ممكن يحصل التهاب في المخ أو التهاب في الأغشية المغطية للمخ اللي هي الأغشية السحائية. ممكن يحصل نوع من أنواع الشلل بنسميه جيلان باريه سندروم، لكن ده بيعتبر شلل مؤقت. ممكن يحصل فقر دم، نقص في الهيموجلوبين، أو قلة في الصفائح الدموية، أو في بعض الأحيان التهاب في عضلة القلب. طبعا في بعض الأحيان ممكن يحصل تورم في اللوزتين، أو تورم في الغدد الليمفاوية بتاعة الرقبة، وده ممكن يؤدي إلى إعاقة في التنفس. من حسن الحظ ان كل هذه الاعراض تعتبر نادرة او المضاعفات، لكن احنا بنشوفها عادة عند الناس اللي هي المناعة بتاعتها ضعيفة، زي الناس اللي هي عندها ايدز او بتاخد كورتيزون فترات طويلة، زي الناس اللي بتعاني من الروماتويد، او الناس اللي عندها ذئبة حمراء، او الناس اللي حصل لها نقل اعضاء. كل دول في بعض الاحيان بنشوف عندهم مضاعفات فيروس إبشتاين بار فيروس او داء كسرة الوحيدات. طيب زي ما قلت لكم هذا الفيروس بيحتاج ايضا الراحة فقط لا غير، مع شرب المية كتير، لكن ملوش علاج معين على اساس ان هو نكتبه للمريض. وبالتالي احنا بننصح كل الناس ان هي اولا بالنسبة للاطفال الصغيرين بلاش ان احنا نبوسه من الفم، بلاش القبلات عن طريق الفم. زي ما قلت لكم هذا المرض عادة بيجي في سن أقل من سنتين، خصوصا في المناطق اللي هي الدول النامية. لكن في المناطق الغربية في أوروبا وأمريكا عادة بيجي في سن البلوغ، في سن 14 و16 سنة. في بعض الأحيان لما بيكون المريض بيعاني من نقص في المناعة، هذا المرض ممكن يؤدي إلى سرطانات زي سرطان الحلق. في بعض الأحيان بيؤدي إلى أورام في الغدد الليمفاوية زي بركة ليمفوما. طبعا الحالات دي تعتبر نادرة، وبركة ليمفوما ده موجود في مناطق معينة في أفريقيا مرتبطة بمناطق توالد البعوض وانتشار الملاريا. لكن بوجه عام هذا الفيروس محتاج بحث أكتر عشان نقدر نعرف بالظبط إيه سبب ارتباط هذا الفيروس أيضا بالتعب والإرهاق المزمن. وبعض العلماء بيعملوا دلوقتي أبحاث عشان يشوفوا العلاقة اللي ما بينه وما بين الأمراض المناعة الذاتية، وأيضا عايزين يعرفوا العلاقة اللي ما بينه وما بين كوفيد 19، خصوصا إن في ناس عندها كوفيد 19 أعراضه بتستمر فترات طويلة. كل هذه الأبحاث مستمرة عشان نقدر نعرف علاقة هذا المرض بالأمراض الأخرى. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.